ليس الغريب غريب الشام واليمني إن الغريب غريب اللحد والكفني إن غريب له حق لغربته على المقيم نفي الأوطان والسكن لتنهرن غريبا حال غربته الدهر ينهر بثل والمحني كثري بعيد وسادل يبلغني وقوتي ضعفة والموت يطلبني ولي بقايا ذنوب لست أعلمها الله يعلمها في السر والعلني ما أحلم الله عني حيث أمهدني وقد تماديت في ذنب ويسترني تمر ساعة أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزني أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني يا زلة كتبات في غفلة ذهبات يا حسرة بقيات في القلب تحرقني دعني أنوص على نفسي وأندبها وأقطع الدهر بالتذكر والحزني دع عنك عدلي يا من كان يعذلني لو كنت تعلم ما بكم تتعذرني دعني أسح دموع الأنقطع لها فهل عسى عبرة منها تخلصني دعني أسح دموع الأنقطع لها فهل عسى عبرة منها تخلصني كأنني بين كل الأهل منطرحا على الفراش وأيدهم تقلبني وقد تجمى حول من ينوح ومن يبكي علي وينعان ويندبني وقد أتوا بقبيب كي يعانجني ولم رطب هذا اليوم ينفعني واشتد نزعي وصار الموت يجذبها من كل عرق بلا رفت ولا هوني واستخرج الروح مني في تغرورها وصار ريق مريرا حين غررني وغمضوني وراح الكل وصرفوا بعد الهياس وجد في شر الكفني وقام من كان حيب الناس في عجلي نحو المغسليات يغسلني وقال يا قومنا أبغي غاسلا حذقا حرا أديبا نريبا عارفا فطني فجاءني رجل منه فجردني من السياب وأعراني وأفردني وأودعوني على الألوح منطرحا وصار فوق خرير الماء ينضفني وأسكب الماء من فوق وغسلني غسل ثلاثا وناد القوم بالكفني وألبسوني ثيابا لا كما ملها وصار زاد حنوط خين حنطني وأخرجوني من الدنيا فوعدفا على رحيل بلا زاد يبلغني وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال وقال فمن يشيعني وقدموني إلى المحراب وأصرفوا خلف الإمام فصال ثم ودعني صلوا علي صلاة لا أركو علىها ولا سجود لعل الله يرحمني وأنزلوني إلى قبري على مهلين وقدموا واحدا منهم يلاحدني وكشف السوب عن وجه ليوظرني وأزل الدم من عينيه أورقني فقام محترما بالعزم مجتملا وصفف الأبن من فوق وفارقني وقال هل عليه ترب واغتني موحسن الثواب من الرحمن ذي المناني في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنسني وهالني صورة في العين إذ نظرت من هول مطلع ما قد كان أدهشني من منكر ونكير ما أقول لهم قد هالني أمرهم جدا فأفزعني وأقعدوني وجاد في سؤالهم ما لسواك إله من يخلصني ما لسواك إله من يخلصني فامن علي بعاف منك يا أملي فإنني متقم بذنب مرتاني فامن علي بعاف منك يا أملي فإنني متقم بذنب مرتاني تقاسم الأهل مالي بعدما أصرفوا وصار وزري على ظهر فأسطلني واستبدلت زوجتي بعلن لها بدني وحكمت على الأموال والسكني وصيرت ولدي عبدا ليخدمها وصار مالي لهم حلا بلا ثمن فلا تغر النكاة الدنيا وزينتها وانظر إلى فنها في الأهل والوطن وانظر إلى من حوى الدنيا بأجمعها هالراح منها بغير الحمط والكفن خذ القناعة من دنياك وارض بها لو لم يكن لك إلا راحة البدن زارع الخير تحصد بعده ثمرا يا زارع الشر موقف على الوهن يا نفس قف عني العصيان واكتسبي فعلا جميلا لعل الله يرحمني يا نفس ويحك توب وعملي حسنا عسى تجازين بعد الموت بالحسني ثم الصلاة على المختار سيدنا موضع البرق في شام وفي يمني والحمد لله ممسين ومصبحنا بالخير والعطف والإحسان والمينني اشتركوا في القناة